شلونكم شباب؟ شلونكم؟ زينين ان شاء الله بخير. هاي الطيور، جبت طيور شنو جديده، نوصل هناك ونشوفها لكم. هاي شو سويت هنا؟ شنو هاي يا طير؟ هذني السلاكات، هذا ند ما سويته، طببته مرة واحدة بيه بعد طب لي زق، كأنه كملتنا على ماضى شي، بس احط البوا البيبان، حط البيبان. وهاي صدق شباب خبر محزن، الطيارة الرهبة فحلت هذه طيارة هذه راحت. طلع بالخط الجوي. لا والله نغم هذه مهلوس جناحها بالجوات الطير. شوف كم الطيور الجديدة جبناها. أول طير هذا تشيك مبين من وجهه حلو، بس شوي كبير هو بس. كم اخ شوفوا النقشة مالته طير مال زينة مو مال مطيار. شوفوا راح يجنا وايد طير، راح اذب له طيارة غير شكل زوجة. هذا وسطه ثاني زوج، فاصل ونرجع. ثاني زوج هو هذن شعله باسود. هذين الطيور مو اصايل، ليش اكذب عليكم؟ مو اصايل. شلون تعرفون الرفيلة اصيل؟ ذيله يصير كله ابيض. شوفوا صار بي سواد ذيله الفحل. وهاي الطيرة، شوفوا الطيرة ذيلها اسود، ذيله مو اصايل. اشعل باسود اصيل يصير نفس هاي الطيرة اللي عندي. هاي الذيل ابيض شعله باسود، وفاصل ونرجع ويا الزوج شنو الثاني، الزوج الثاني. هذا الأراضي البيض، هذا الفحل. الفوسة كعكولة. والطيرة هم مرفدية، بس شوفوا شكلها مال كحلية، يعني جسمها وبنية عجباها ووجهها هو أصلا كلها مال كحلية، بس هي عرفدية. شوفوا وهذا نيجي طيور وهاي السلاكات. ومسوي لكم مفاجأة، بس إن شاء الله على الفيديو راح ينزل وراها. شنو المفاجأة؟ هسه فاصل ونرجع. كل شي ما راح احكي عليهن، على الفيديو جاي احكي عليهن. المفاجأة هاي كل شي ما راح احكي عليهن. شو تسوون؟ راح باكر او عقبه اصور فيديو عليهن وانشره. اشترك بالقناة، فعل زر الجرس على مود بس انشره قبل يوصل لك. هسه ما يحكي عليهن وشلون توكلوهن ومن جبتهن وكلهم عاشة ما ادري. مع السلامة، ولا تنسون تعلقون. وهي